أخي محمد، أشكرك جزيل الشكر لهذه المداخلة الرائعة حقيقة، اللي بسطت للمشاهد الكريم الكثير من النقاط الغامضة في عملية النقل والشحن بالنسبة لحركة الطائرات ومرورها في الأجواء وبالتالي هبوطها في المطارات. نعم عيني. الأخ أكرم من بغداد عبر سكايب. مرحبا يا أكرم. السلام عليكم أستاذ جلال. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تحياتي لك ولكل المشاهدين ولهذا البرنامج الراقي. الله يخليك. الله يبارك فيك إن شاء الله. بارك بالجميع. يا أخي عزيز، هي الطيارة بالأساس من جدة تهبط جدي المطار السليمانية. يعني هو مو متيهب دربونه لو فرع وقال بلكي دق هذا الباب يطلع بيت حجي كاظم، لو دق ذاك الباب يطلع بيت حجي عباس. هو جاي ينزل بمطار، يعني هذا خط رحله. ثانيا اكو شيء بالطياره اسمه الطيار الالي. الطيار الالي يتحدد به مسائر الطائره من انطلاقها الى هبوطها. زين، ما يقدر بكيفه هو يروح يسوي، لانه جو دروس طائرات. يعني تيادي راح يصير تصادم. كل طائره تحدد لها مسارها، خط طول تمشي عليه وارتفاع معين، زين، وحجم العقده اللي يمشي بيها. فهو مو بكيفه يمشي يعني اتجاه، مو يعني قابل سايق تاكسي ويختصر الدرابين يطب منه. فلما شاف اكو مشكله بالسليمانيه، انه صارت مشكله هم بينهم، حاولوا الى مطار بغداد، وهذا باتفاق طبعا، مو اعتباط الموضوع. زين هو من اجى المطار بغداد وراد ينزل، شلون قرا بالمدرج مكتوب هذا مدني هذا عسكري، قابل هذا بخط احمر هذا بخط اصفر؟ هذا سؤال. نعم. لو هو الباني المطار على ايده، شو تقول انت استاذ جلال؟ يعني شوف الكلام منطقي ولا غير منطقي. والنتيجه ماذا تفسرها يا استاذنا العزيز؟ اختلفوا هم الكوميشنيه او اللي خلينا نقول المتعاقدين، اختلفوا بيناتهم ونزلت هذا على واقع حال. لان هذا وين يروح؟ راح يخلص وقود. واقع حال نزلت بمطار بغداد ونزلت الطامه على رؤوسهم، بس تريد تنكشف هاي الامور ما راح تنكشف. وبالتالي يتبين ان هذه الطائره هي ليست الاولى. طبعا اخي العزيز، هي من يقول لك تشكلت لجنه تحقيقيه، اغسل ايدك. شكرا اخ اكرم، شكرا جزيلا لاتصالك. لا ادري اذا اكو اتصال اخر. احمد من همام من بغداد عبر الفايبر. مرحبا يا همام. سيد همام ما موجود. خلينا بين مثل ما يقول ناخذ فسحه للكلام، يعني شوي نتحدث. الاخوان اللي تحدثوا الان يبدو هم، وبالذات الاخ محمد، يعني وصف نفسه قال انا خبير. هذه لا يمكن فعلا. هي ترى ماكو بدول العالم طياره تجي تنزل وتطير بكيفها او تنزل بكيفها. شايلت لها 40 طن من الاعتده والاسلحه وعتاد، يعني مو عتاد يعني خلينا نقول مال رشاشه او مال مسدس. العتاد شايله عتاد لهاونات ولقاذفات RPG-7، يعني قتاليه، يعني عتاد لاسلحه ثقيله 40 طن. نعم. اختنا هدى من عمان. مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. بصراحة حبيت أعلق أول شيء على كلام مال الأخ من قال الأمريكان خلي يتقون الله. اي نعم. طب هم مسلمين، هم إذا المسلمين اللي بالعراق ماذا يتقون الله؟ تريد من الأمريكان؟ هاي أول شيء. ثاني شيء، إذا هو الجيش كله تتفلش من 2003 وماكو أحد يحترم أو يعني يحافظ على هالبلد. نعم. فايش تتوقع؟ ما هي من 2003 لحد الآن البلد كله منهوب، وهالصفقات الفاسدة
والسرقات والأعمال القتل، ايش تتوقع منهم؟ فشي طبيعي يعني هاي تجي طيارات وأسلحة، بس ربك راد يفضحهم وبعد ما نعرف النتائج شنو. شكرا هدى. نعم، إذن الأخ همام عاود الاتصال بنا من بغداد. مرحبا يا همام. سيد همام مرحبا. لا تخلي الخط ينفصل مرة أخرى يا همام. ها همام. طيب، يعني بتعليق أخير قبل أن نروح للفيسبوك. وزارة الدفاع أو الحكومة العراقية مطالبة الآن أكثر من أي وقت مضى، مطالبة بالإسراع في الإعلان عن نتائج التحقيق، مثل ما رئيس الوزراء قال حققوا يا وزارة الدفاع وانطوني النتائج، خلي تعلن النتائج طالما اللجنة التحقيقية المكلفة أنهت تحقيقاتها، خلي يعلنون النتائج. وعلي وعلى أعدائي من اللي يطلع مشترك بها خلي يطلع، شنو تفاصيلها خل تطلع، علنوها للشعب العراقي، قولوها للناس بدون خجل وبدون رياء وبدون أي مواربة من الحقيقة. إذن أحبتي المشاهدين الكرام، نروح أنا وياكم نقرأ تعليقاتكم على صفحة صوت الناس على الفيسبوك. التعليق الأول جاينا من السيد أو الأخ أحمد الجاسم، يقول أنا أعتقد الطائرة خاصة لنور المالكي، وأعتقد هناك خطة أو عرقلة للعملية السياسية. أرجو من رئيس الوزراء العبادي أن ينتبه أو الانتباه. أرجو الانتباه يا رئيس الوزراء نور السيد العبادي. فؤاد السامرائي يضرب على الموضوع مثل، يقول قيم الرقاع من ديرة عفج، يعني انسى. مجيد صالح يقول طبعا الحكومة ورؤوس كبيرة متورطة في هذه الصفقة. السلطان سليمان يقول يا أستاذ جلال لا تتعب نفسك، هاي الأسلحة للميليشيات، وإلا كيف تهبط في مطار دولي كمطار بغداد. أسامة العراقي العباسي، لا يا أبو محمد العوادي، خلينا نعوف هاي الفقرة رجاء، ما نريد ندخل بهاي الثنائية اللي يعني البعض يعتبرنا ناس غير متوازنين احنا. على كل، أبو محمد العوادي يقول لو جرى التحقيق بصورة عادلة وحقيقية بشأن هذه الطائرة لافتضح الكثير من رجالات السياسة والتجارة الفاسدة على حساب دماء العراقيين الذين لا يعون حجم المؤامرة. جعفر الكبيسي يقول ماكو فايدة ويا هذا البلد، ما ينصلح إلى يوم الدين. أبو عبد الله الجواري يقول هذا استهتار في أرواح المواطنين، أصبح عادة للحكومة العراقية السابقة والجديدة، بعد الجديدة بعدنا ما شايف فيها يا أبو عبد الله، خل شوية نتأنى. الله أكبر وأعظم، يكشفون عن قريب إن شاء الله. تفرج يا عراق، هيك يسمي اسمه. السلام عليكم أستاذ جلال. عليك السلام. يقول أقسم بالله أن الميليشيات وداعش وجهان لعملة واحدة لمخطط واحد، إبادة أبناء الشعب. صدقت. أحمد السنبسي يستند إلى قول للرسول الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن حقيقة أنا لا أستطيع أن أقرأ الحديث الوارد لأنه قد يكون صح وقد يكون غير صحيح، فأعتذر. أحمد الشوكي يقول والله الذين اكتموا تحقيقها هم البعثية المتسترين بزي الوطنية والديمقراطية. اكتموا شنو؟ ما فهمت شنو اكتموا. محمد
اليازجين يقول شحنة أسلحة لداعش والسماسرة عراقيين وإيرانيين والتكتم على التحقيقات بناء على الأوامر الإيرانية. مصطفى الكردي: لا حياة لمن تنادي باختصار العراق إلى الهاوية والدول البقية تستنزف خيراته وتقتل شعبه. يقول يعني ما أعرف شنو ماكو فايدة، حالها حال سبايكر، اسمه ماكو فايدة، يبدو هو مختار اسم ماكو فايدة. يقول هذه القضية بما معناه حالها حال سبايكر وربعها. مصطفى برنس: السلام عليكم أستاذ جلال، هذه لعبة مخطط لها من قبل الحكومة العراقية. طبعا تعليقات كثيرة حقيقة لا يمكن أن نقرأ كلها، يعني على أي حال أحبتي المشاهدين الكرام، يعني باسمكم باسم كل الناس الطيبين في العراق نكرر مناشدتنا وسؤالنا والتماسنا من الحكومة العراقية ومن وزارة الدفاع أن تعلن وبسرعة عن نتائج هذا التحقيق، لأن ما نريدها تطول مثل تحقيقات مال الحكومة السابقة. اعلنوا عنها رجاء، لا تقفلون عليها المجرات. في مان الله.